خالد ارفع لفوق. يعني طلع طلع طلع. بدك شبكة؟ غالبا yes. سحبت ليك. بينت بينت ما شاء الله محرزة. ما شاء الله مبينة زي ال redfish. ما شاء الله يا بدها شبكة. شو هاي ال redfish؟ ما شاء الله. بعد ايوه وين العضل؟ بدها هاي اللي بتنحط على الخصر. منيحة مش عاطلة. لي شوي. بسم الله. ها؟ عادي. ها؟ كلها عضل. مش مشكلة، ما مش لو شدت عليك ما راح تشد كثير، ما عاد فيها حيل كثير. لو علقت ايدك بنقص لك اياها ما مشكلة. بنقص لك السمكة مش ايدك يعني. لا ايده. Temperature 85. Kingfish لتحت، بس في على 30 foot، في على 75. يا عم تحت تحت بنزلها. Yep. That's it. 30 foot. There. تمام. استنى استنى، ارفع خالد، خالد ارفع لفوق. يعني اطلع اطلع اطلع. مين هذا؟ وصلت؟ Yeah. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.